وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. قوله تعالى وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة العامل فيه عند كثيرين من أهل العلم واذكر يا رسول الله واذكر أيها المسلم واذكر يا ابن آدم. قول الله تعالى للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة فيه أن الله يقول وإذ قال ربك للملائكة، قد قال تعالى والله يقول الحق وهو يهدي السبيل، خلافا للأشاعرة أيضا الذين يقولون أن الله يتكلم بلا صوت وبلا حرف،